يلا كبيدات ناكلو ال seafood. هيا بينا. سلام. Buongiorno buongiorno. يلا سدو. يعطوكم الميك كتلبسوها، يعطوكم الليكات. يلا زين، عملية جراحية. ان شاء الله. شوفوا شوفوا العملية الجراحية. عندي لكم عملية جراحية في الأكل. يلا bye. شوفوا شكرا شكرا. اجي نجربوا الاكلة نقول لكم كي داير هادشي. منين غنبدا؟ تسناوني اختي تناكل. ندوق نقول لكم داكشي كي داير. بسم الله. اللي قلت لك عارفه هاد كيكون في البحر ياك؟ في البحر. Good. صوري صوري. سالي صافي. صافي، الله يعطيكم الصحة. شوفوا كلينا كلشي تبارك الله زوين بنين، ما خليتو والو. صباح النور بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ اختي جينا لمراكش، جينا لبوريكا. شوفوا هنايا كاين واحد البلاصة شوف دوك صحاب التفرنوس اللي كيكونوا في الطريق. لا والدي في اسيا، هادو دوك صحاب التفرنوت اللي كيكونوا في الطريق تتفطروا عندهم هنا في الجبال. دابا اختي غادي نعرقوها. لا باقي مبغاش تجي نفطروا اختي، ناكلو خبيز ديال لا خبيز ديال العواد وداكشي زوين. المهم خليكم معنا. العواد اختي ديال التفرنوت، ناكلو نفطرو مع راساتنا. شوف شوفوا الشاي، شوفوا الشاي هنا كيديروا اتاي فيه العشوب، كيجي زوين الصراحة، المذاق ديالو تيجي زويون. انا خليكم معنا. هنا عسيله وزبيده وزيت العود الشاي. صراحة هنا عندهم اتاي زوين، عرفتي الا كليتو وجيتو شربتو اتاي زوين كيكون فيه دوك العشوب، ما كضركم لا ماكله لا حتى شي حاجة. دابا تجيب لينا خبيز ديال التفرنوس سخون. هاي الخبيز. وانتم البنات شوفوا لي على، شوفوا صوت الماء تبارك الله زوين. شو ما شاء الله. صراحة هاد البلاصة فين ما كنجي لمراكش كنجي لها كتحسوا بالراحة ملي كتجيو لها، والله الا الهدوء. شوفوا لي البنات، شوفوا على منايضه تبارك الله. اختي بلادنا راه فيها الخيرات. انا كيعجبني نجلس في هادو اللي هنايا زوينين، حوايج ناس المقهى. حنا اختي ناخذو بالبرقوق. شوفوا خدينا هاد الكليسات هنايا، شوفوا على الماء. الله تبارك الله. شي اللي بغى ينسى الهم ديال الخدمة يجي لسيتي فاطمة، تجي وكتلقاو الكليسات بحال هكا كتجلسوا فيهم، تكوموندي طويجين اختي وتجلسي. نعم هاي حنا البنات جينا لجامع الفنا بعد ما مشينا جينا هنايا. شوفوا باقي خاوية دابا بالنهار. غنمشيو دابا l'hôtel اللي خدينا اوتيل غير هنايا يعني تقريب. باش ندورو على خاطرنا، وفي الليل عاوتاني نرتاحو ونبغيو نخرجو يكون قريب لينا. صافي دابا غادي نمشيو نحطو ال paquetage ديالنا، صافي ونخرجو ندورو شوية. المهم مشيت خرجت اختي، درت شوية، خديت ليا واحد الصبيبيط غزال، نوريكم الصبيبيط اختي. شوفوا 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 فيه هاد ال brillant، عرفتي رطيط من هنا، عرفتي فني و la qualité ديالو واعر الصراحة، زوين. شوفوا زوين الصراحة، عجبني بصحتي وراحتي. اجواء في الليل، واو عرقواب حريرة الرائعة، بصحة وراحة. بنينة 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 الحريرة في جامع لفنا. سمعوا الموسيقى. ما تشديش الناس هاي قدامك. جينا ناكلو الطنجيه. المهم ما بغيتش نشد لكم على قبل الناس. المهم يلا حطوا لينا العيبات اتاي، ناخذ الطنجيه. انا ضروري حرار حيت كنموت عليه. هذا لحم الراس، هذه الطنجيه، بالصحة والراحة. صباح النور، كدايرين؟ لبس عليكم كلشي بخير. دابا اليوم الثاني فقنا، دابا جينا باش نفطرو، نضربو واحد الدويره خفيفة ظريفة، صافي نشدو الطريق ان شاء الله يا ربي. بحال الفطور بيضان، الله خدات تيبانه، انا خديت مسمنات اتاي وعويصير. بصحتكم وراحتكم. صحة ماما. الحنوشه، الحنوشه كتلقاهم في الصباح. وي يا ربي، شي حنيشات اسراء. شوف شوف يا امك راسو كنطلعو، شوف يا ربي السلامة. هادو الحنوش اللي كاينين في حياتنا، هاد العقل. هادو هما الحنوش اللي كيعضونا في حياتنا والله. العقرب اللي كاينه في حياتي. ايوا اختي اجواء في الصباح. هادي سميتها فاطمة. والله. المهم دابا من بعد ما فطرنا جينا نشوفوا قصر البديع، قال لك فيه شي سجن قديم. يلا دابا جينا باش نشوفوا ندورو فيه. قال لك كان فيه شي سجن قديم. المهم الاثار ديالنا اكتشفوهم. شوفوا على الزهر عندنا، بغينا نشوفوا قصر البديع، لقينا اليوم ما كاين شي tournage ديال شي فيلم حابسينو. ايوا صافي نشوفوا، شوفوا هاد البلاصة اللي شوفوا، شوفوا ما شاء الله هذا بالالوان، شوفوا هاد اللوينات شحال زوينين. Okay, but real beer. مراكش يا مراكش. قصر الباهية. شوفوا الجليج المغربي البنات. شوفوا ما شاء الله. الديكور المغربي. شوفوا ليا ما شاء الله، شوفوا على الديكورات ديال القنصل. شوفوا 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 ما شاء الله التحف ديالنا. شوفوا لنا البيبان ديال الدخلة. عرفتي راه بكثرة الدخول والخروج والله ما كتعقلوا منين دخلتو منين خرجتو، كاين كثرة البيبان. شوفوا لي بنات هنايا كيفاش داير، شوفوا ما شاء الله. شوفوا لي القصور يا اختي، شوفوا ما شاء الله. عرفتي تبارك الله راه كبير، كتدخلوا ما كتعرفوا منين دخلتوا منين غتخرجوا. والله الا كبير تبارك الله. شوفوا هادو البنات الحمام التقليدي اللي كان في الاول. شتي شوفوا شوفوا كيفاش كان الحمام في الاول. هانتوما البنات طاسه، شوفوا الصنداله، السطيلات، الصناديله. شوفوا نوريكم هذا. شوفوا هادو الحجيرات اللي كنحكوا بهم رجلينا، شوفوا كي كانوا في الاول مشيطات العود. شوفوا هاد المشيطه. شوفوا هنا بلاصة الرزيمات ديالهم. شوفوا اختي اش كانوا كيديروا لهم، كيديروا لهم الورد والحنه. شوفوا البنات من بعد ما سالينا من القصر قلبنا في تيك توك، بانت لينا واحد الخيمة هنا سميتها العرسه، وقلنا نجيو نشوفوها حتى هي، اكتشفوها. دايرة بحال شي مطعم داير تقليدي. شوفوا تبارك الله الناس كاينين. المهم جات هنايا في الخرجه بحال خارجه من مراكش. نتوما البنات شوفوا تبارك الله كيجيو عندهم الناس. شوفوا حنا اغلبية البلايص كنكتشفوهم كنقلبوا غير في الانترنت، صافي كنكتشفوا البلايص. شوف بحال هادي دابا جات على الخرجه زوينة. المهم البنات حنا غادي ندخلوا لداخل ونوريكم داكشي كيفاش داير، واش زوين ولا لا. غنمشيو بعدا نشوفوا الخيل، شفناهم هنا في الاول ديالهم، في الدخلة ديالهم كاين الخيل، هما الاولين نشوفوهم. عاد نرجعوا للمطعم، هو ورانا هنايا. ديك الساعة نشوفوا المطعم. يا اختي نشوفوا الخيل عزيز علينا. المهم انتم راه كنعطيكم البلايص اللي بغى يدور، انا علاش كنحط لكم les vidéos باش اللي بغى يدور شي حاجة ياخذ فكرة على البلايص. بحال دابا مراكش كنجيو لها شحال من مرة وشحال من بلايص ما كناش كنعرفوهم، حتى ولينا كنقلبوا في الانترنت كل مرة كنمشيو لبلاصه. شوفوا هنا بلاصة الخيول، شوفوا لي واحد الخيل شحال صغيور. هاي سلام، شوفوا شوف ايه، شوفوا قديتك so cute. عجبوك مامي؟ عجبوك الخيل؟ شوفي سلام hi. Non. زعما هذا خارج كاع، واخا مسيتك ما تعضني ما والو. جيت تصور يا حليلي. شوفوا انا راه كنخاف من الحيوانات. يا شوفي اسراء، شوفي كنمسهم كيعضني ما والو. خويويفه في هذا الشيء، خويويفه، ما نقدرش نمس الحيوانات بزاف. شوفي تبارك الله. مامي البنات السمية ديالها لا بغيتها شوايه طويجنات. ما قدرناش نصوروا البلايص الاخرين حيت فيهم الناس بزاف. هانتوما البنات خدينا هادي، شوفوا كويس ساعتي واخا مسكين مضروب ماشي مشكل. شوفوا الخبز ديال التفرنوس كيعجبني بصراحة زويون. المهم تغدينا في مطعم ديال العرسه، ولكن ماشي شي حاجة. الله يعطيك الصحة. واعر الله يتواعر، واخا واعر، ولكن الثمن عندهم شوية الثمن مزيان. هانتوما خدينا هذاك شحال فيه؟ نص كيلو. نص كيلو نص كيلو ديال اللحم مشوي في ديك الحفرة، بريري تاتي صغيور، بريري تاتي صغيور، وخبيزه ديال من هنا، خبيزه ديال التفرنوس ب 200 درهم، يعني شوية عندهم ثمن. هذا ما كان. المهم انا ما قدرتش نصور لكم البلاصة حيت الدنيا عامرة عندهم اليوم مع الحد، الدنيا عامرة بزاف بزاف. المهم هذا ما كان البنات، قلنا ندوركم معنا شوية، نعطيكم البلايص اللي مشينا ليهم، اللي بغا هكذا يجي لمراكش يمشي شي بلاصة. بالنسبة لهذاك القصر الباهيه اللي مشينا ليه، هذوك كيدخلوا الكبار كيدخلوا ب 30 درهم، والدراري الصغار تيدخلوا ب 10 دراهم. المهم bye bye عليكم حتى المرة اخرى.